وإذا ما اتعلمتش من اللي بقوله نسلك هيتعلم من اللي بقوله، هتكون له آية تشكل أضحوكة في التاريخ. تخيل بشخصيتك وغهمتك وعخامتك وسمالك وكرسيك وعرشك أضحوكة لأهلك لأولادك اللي هيجوا من صلبك بعدين، لأنك في ضلال مبين. دي كارثة، لأن هيجيبنا التاريخ، هيجيبنا، لأن فاسية لوقع الرياح ودتها الكل بشمها، فمشمومة ووادي بني مشموم لازم ينضف ويبقى خير سوء. ولن يكون سوء وخير سوء إلا برب العرش العظيم ثم العلم، اللي ستكون نواة الإنشار له آية مقلدها المثلث وهي مصر. ميم الدائرة المغلقة، صاد نذكر في الكتاب الصيد الحرم، الدائرة المغلقة نذكر في الكتاب الخمس فروض والمناسك الخمس. وأنا قلت مصر قبل كده، صاد بقى صاد واللي كان قلت قبل كده أي الصيد الحرم، راء الميقات الهلال نذكر له بقى المثلث، يبقى الشمس والقمر ينجب هذا المثلث، خوفه خفرة منقرة. نحييهم في نفسنا، جمال نحييه في نفسنا، إبراهيم نحييه في نفسنا، محمد نحييه في نفسنا، عليان نحييه في نفسنا، مهطل نحييه في نفسنا، أبي لهب نحييه في نفسنا. بس لازم نعي مقياس ده ومقياس ده. احنا لا معانا مقياس ده ولا مقياس ده، لان فينا 9.9 ما اكتبنش النصاب وصلنا ل10 حتى ينتصر. لا، انت عديت ارقام فقط حتى تمشي سبوبتك، لكن ما فقهتها علميا انها تكامل نواة المنظومه الرقميه، وهذا المصطلح لم يذكره لسانك من اول ما خلق رب العرش العظيم الكون، حتى تعي الطاقه الثابته ادم زائد ثبات الطاقه امنا حواء. بس باكل فول كتير مصر يساوي حركه نايمه شعوب وقبائل عاد بتاكل تركه وكتوب بالتفور، في ناس بتاكل حشرات والله. فتقوى الله عشان الامه تاكل اللي هي نفسك، ما هي امه امن ايامه هي فردين ذكر وانثى بينهما المثلث، للذكر مثل حظ الانثيين. فهنا الفرق هذا المثلث بين الرق زي ذره النار انجبت ما يسمى ظل زي ثلاث شعاب وحميم. النواه تشكل لواقع رياح بداخل، في لواقع رياح، في لواقع تقي لواقع يحملها لواقع. ده اعجاز الايه، وما فيش كوكب يخبط في التاني، اصلها مقاييس ذريه ربانيه وضعها هو، ما يغلطش ما يغلطش. ده ادانا مقياس التكاثر، الهاكم التكاثر، وحط بني ادم مقياس اللي به الشر. هذا الشر الجسد عندما يترتب، لانه بيتبرز وبيشتري من الاسواق، فبه شر حتى يعلمك، ولكنه السيد وسيد الاسياد، والكل يعي درجته العاليه الرفيعه الذي ارتقاها وارتضاها من الله، الى ان ياتي من يدعي له بزيادتها بعدد مداد كلمات ورضا ذاته وزنة عرشه العظيم. هو الذين سبقوا بالايمان وذريتهم والتابعين وملكت ايمانهم في الدنيا والاخره، حتى يكونوا لمن اتين ايه، ومن ذهبوا بالايمان ياخذوا اجرها في الدنيا آية ما ملكت أيمانهم المناسك، وفي الآخرة العمل من اتبع هذا المنسك انسك انسك انسك. والفجر يشكل نواة الخلق قائم على مثلث كما ذكر، هذا الفجر. وليال 10 عندما اكتمل نصاب، خلقك من هذه الصفوة وأعطاك الشفع، لأن أنت اللي هتسجد مكان من تحت أقدام الرحمن هنا، مكان موسى ولا عيسى. وخلي بالك إن الأنبياء دي كلها صفوة من جبت الأرض والسماء، درجات واحدة نور على نور مع سيدنا محمد، يليه الصحابة والتابعين رقم 3، ولكنها مجزأة على 7 سماوات كما هو مجزأ هنا.
ودي ما تسمى الازواج الثلاثه، وكنتم ازواجا ثلاثه، 7 سماوات 7 اراضين من نار السموم، 7 سماوات 7 اراضين من ماء، 7 سماوات 7 اراضين من نور. عندما اكتمل يسمى نواه العشار. انجب ادم هذا الظل، وادم خد زوجين، امر 10/10 تكامل نواه المنظومه الرقميه. والنفس اللي هتعمل من خلال الوكالة. وهذه النفس الجوارح. والفجر وليال عشر عندما خدت النواة، والشفع والوتر يبقى ده ال 13. طبعا الواحد وحدانيه هو من وجد هذا الفجر وصاحب هذا الفجر لانه من عناصره، ويشكل مقياس لواقع رياح، في الواقع ظل يسكن لواقع رياح، في الواقع رياح، في الواقع رياح، تحملهم لواقع رياح. شوف العظمه والنحت، وتشكل يعني حركات كونيه تنطق بلسان حالها انت لانك من مكوناتها، ومرتقيها وسيدها الى ان تعرج بعملك. كم من 10؟ العشرة مفتوحة من 11 إلى ما فوق، بس هل علمت أن العشرة واحد؟ لأن ربنا مش بخيل في عطائه، بيديك الواحد عنده ب10، إما بتديهوله تاني تقول له شكرا يا رب بيقوم يربهولك الحسنة ب10، يديك النشأة الأولى 100، يبقى ده العشار نواة الخلق، وال100 الشباب اللي هتتعامل، والنجم الشيخوخة أين يطلع؟ هنا هيطلع مشرقك بقى العلم، اللي يلاقي المشرق بتاعك ده ومغربه بالنسبة للعلم اللي انت اقتنيته الآن هوى في هوى في هوى، لأنك رأيت من خلال العلم نور الله بمقياس ذرة هنا الشمس والقمر. ذرة النار إذا ثبت علينا، والنور اللي هو القمر عاكس الضوء. وليال عشر يبقى آدى واحد هيتخلق من هذه ايه العشار آدم، ومنه حواء حتى يعي أنه من هذه الأزواج الشمس والقمر بحسبان وليل ونهار لواحة لما يسمى خلاء كوني. والفجر وليال عشر يديك 11، يبقى الفجر أنجب ويحمل في بطنه هذه الليالي العشر اللي احنا لواقع رياح قلنا عمل كده. ده هو بيتكلم، طلع من الهواء وهو بيتكلم، يعني شوف اصله كل شيء بيتكلم، بس هل انت سامع؟ هو ده الموضوع بس، لان الكل يسبح ولا تفقه تسبيح ولا تعلم تسبيح. هل انت تسمع تسبيح الذره؟ هل تسمع تسبيح لواقع الرياح؟ هل تسمع؟ ده انت ما تسمع اللي بيدلك على الخير، ما مش عارف فين الخير وفين الشر. فهنا والفجر يشكل نواة بداخلها الليالي العشر. ستنجب من يتشفع بالإنابة عن من يتبع لصاحب الوتر حتى تعي أنها موتورة وهو صاحب، وتشهد له بالوحدانية لأنها قائمة على الزوجية. والشاف أنت اللي هتسجد وتصلي وتعرف اللي قبلك وضع لك إيه، ويتنافس المتنافسون. هل كان لك آية تتبعه وإداك مقياس 10 هتبقى منه، وإداك 70 وإداك 100,000 و50,000 مادة سوداء، عليون 100,000 عليين 100,000 وعليون وما أدرك. هنا الفجر يحمل في باطنه هذا المثلث اللي انفجر بانفجار الكون العظيم المسمى بالفجر، بداخله الليالي العشر، يبقى ده 11. هنا هيجيب من هذا الفلق حواء وآدم.
الزوجين الذكر والأنثى حتى يتكاثر بقانون نهر الكوثر. إن أعطيناك الكوثر، عندما اكتمل عدد معين بتاريخ معين تكامل الكوثر. وبدأ هنا بداية اللانهاية في التكاثر في كل شيء لمن ينقب عما يريد، ولا بد أن يعي ما يريد حتى يعي كيفية التنقيب. وإن لم يعي نحن له دالين بأمر الله سبحانه وتعالى بتقوى الله في نفسك. لله، من الله إلى الله، مش بيزنس. عايز تبزنس بقى احنا نوريك طريق البيزنس اللي ما تعلمش عنه حاجة، اللي الكلمة فيه تجيب كتير قوي كتير قوي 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 قوي. ده علم يا حبيبي ملوش تاني. يقول لك التلت ليك، التلت لله، تبدأ بأهلك. التلت للدالة أي الضالة، استكترت عليهم التلت. أعمل لك ما أنت كارثة، ده مثلث ما أنتش طالع منه والفجر ولا انعاش، ده 11 أو فلق. يبقى الفجر واحد بشكل آدم، والليالي العشر عاشوراء الأنثى. هينجب من يتشفع ويوتر علشان يعرف الوحدانية المية. يبقى خد ده اتنين الشافع واحدة الوتر، ده المثلث عشان لو نام تموتون كما تنامون. يبقى فتح على بيات من غير ما يعرف هو فيه ايه، هو فيه ايه، الدنيا فيها ايه. لا في بزراميط، في زلابي. ده سوق جبت منه ايه؟ هتحشر عامة لانك ما شفتش في السوق الا السوق. والمشكلة انك هتهرى بقى الجحيم وتعي معنى 70. وهو الرحمن الرحيم بيك برضه اداها لك السيئة بسيئة والحسنة بعشرة، ربها لك وهتبقى 11 بقانون والفجر. أصل ده فجر يوم عظيم مؤدي لله بداية اللانهاية بما شبه المحرك كما ذكرت بقانون المتشابهات. إذا اتسحب منه فتيلة ياكل بعضه ينهار الموتور، يتحرق والزيت يولع الموتور. ليه؟ لأنه وقع منه تيلة. طلعت الطنبورة، وقفت الرادياتير عن التبريد، اشتعل المحرك، نار كلتك. لأن المادة دي بتتحلل وبترجع حديد، بتتبارك. دي بتاخد أجري اسمه أجري الحريق، شوطة حريق فرقع. ومنساش الضغط، لأنه الفجر مؤدي إلى ضغط، انفجار يؤدي إلى ضغط. هذا الضغط يؤدي لتجاذب ما يسمى كل عنصر بذاته، لأنه المؤدي لجذب هذه العناصر بذاتها وعدم الالتباس والتحريش. يبقى الفجر ذكر والليالي العشر أنثى. يبقى الفجر ده واحد، والليالي العشر أي العشار اللي تسكن لوقح الرياح وبتاخد نار الأمر وبتأتي وبتذهب وتعود كما بدأنا الخلق نعيده زي ما خلقناك هنعيدك تاني، بس في مقاييس هنا لابد أن تعيه وإلا تبقى بتخط. الفجر واحد والعشار عندما تعشر كويس تطوف حول الكعبة. يبقى ده الفجر ظل ذي ثلاث شعب، والعشارة اهي اللي هتشكل لواقح الرياح اللي فيها اللواحة بقى، وهنا هيشتغل في لواقح الرياح أبراج الرياح بقى في نوع الأمر بقى آدم حدودة. ده إذا كان بيظبط لك العرق اللي هتيجي الناموسها دي تاخد حقها منه. ده نظام. يبقى هنا شفنا الفجر يشكل لنا الظل، وليالي عشر تشكل الشعوب والقبائل اللي سيخلقهم الله من هذا الظل
اللي ما سينجبهم هذا الظل بأمر الله عندما يعطي نوع الأمر الروح، حتى نتدبر الكيفية الحركة القائمة على ذات الظل علشان نتحرك كويس، عشان الإعشار تلف كويس، عشان مثلث الإعشار ما عادش يعطل تاني، نكون للتاريخ آية ولو مرة واحدة، نظبط خط الحجيج والمسلمة تتصالح مع اليهودية والمسيحية، ونكون مثلث واحد نبحث عن الفئة الضالة ولا الضالين. آمين بقانون المد. آدم أول من تسبق في السرعة جه وراح على ممدود، غرس وطلع على طول. أجازة أمرك الله ما أنت السوء أدريز يلا عشان شغال شجرات المبارك جذورها أهي. أده أول جيل يشكل نواة الإعشار، يشكل ظل. نواة الإعشار الأم اللي هتعالج اللي هتشيل الليلة، لأنها هي المنظمة، ده رسالتها أعظم منه، ورسالتها مش في الكرسي. والله ما لنا على الكرسي. الكرسي مذكر ولا يرتقي إلا مذكر، عشان عليه الأنوثة منسى. حتى نعي الخالق اللي لم يخلق له زوجة ولا ابن، تقوى الله.